مجهزين لك مفاجاة بسيطه. انا باغي غير تركز معايا شويه. في ناس بلا طيارة حبوا يصيفطوا لك واحد الرساله، خلينا نشوف. ولدي سفيان، حققتنا الأمنية ديالنا ودخلتينا للتاريخ، الحمد لله والشكر لله، ورفعتي الشان ديالنا ورفعتي الشان ديال العائلة ديالك الكبيرة والصغيرة، خارج الوطن وداخل الوطن، ونتمنوا لك مزيد من التألق، والحمد لله والشكر لله. الأمنية ديالي اللي كنت كنتمنى عند الله سبحانه وتعالى شي واحد من احد الاولاد ديالي يحقق لي الامنيه، حققت لنا الامنية ديالنا والامنية ديال العائلة ديالك، ونتمنى لك حظ سعيد ان شاء الله ومزيد من التألق، والله يعاونك، ورفعتي الشان ديالنا، ونتمنى لك حظ سعيد مازال من التألق وان شاء الله، ورفعتي الشان ديالنا وديال المغاربة وديال الاماراتيين وديال الرجاء وديال العين، وشكرا، ونتمنى لك مزيد من الصحه. السلام، الله يحفظك يا ولدي، الله يرضي عليك سفيان. والله العظيم لا فرحة ما كتوصفش. يا ربي يا ربي تزيدك من فضله، يا ربي تحفظك ورضاتنا تكون واقفة معاك، الله يرضي عليك. الحمد لله، حنا فرحتنا ما نقولش لك، ما نقدرش نوصفها. الله يرضي عليك ولدي والله يزيدك من فضله يا ربي، وان شاء الله مازال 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 ان شاء الله مازال تعطيك اكثر من هذا الشيء باذن الله، بفضل الله وفضل رضات الوالدين. ربي غادي يوفقك في جميع المجالات ديالك يا ربي يا ربي. الله يحفظك ليا وليدي، الله يرضي.